Bonjour les amis, alors aujourd'hui nous allons voir une leçon d'orthographe, son titre les accents. L'objectif de la leçon, identifier les différents accents, accentuer correctement les mots. نعرفوا les accents شنو هما هاد الدرس هذا ونحاولوا نشوفوا مع الكلمات ندير لهم les accents. Alors, on commence toujours, je vous rappelle que nous sommes dans l'unité 1. Ce que je sais. Souligne les mots accentués. قال لك هنايا سطر تحت الكلمات اللي فيهم هذوك les accents. Alors les accents, نذكركم بعدا ب les accents اللي كتعرفوا. Alors كاينه l'accent اللي هي دايزه في هذا الاتجاه، اش كنسمو هذه؟ هذه l'accent aigu. L'accent aigu. كاينه l'accent اخرى اللي دايزه في الاتجاه المعاكس ليها، اش نقول لها؟ C'est l'accent grave. L'accent grave, هذه كتسمى l'accent grave. وكاينه l'accent الاخرى اللي دايره بحال الشابو، دايره هكا، واش كنسموها هذه؟ L'accent هذه كنسموها circonflexe. Circonflexe. Alors هما les accents اللي كاينين في هذا الاتجاه كتسمى l'accent aigu، في هذا الاتجاه هكا l'accent grave، وهذه كتسمى l'accent circonflexe. Donc هذه غتسهل لكم الاموريه. Souligne les mots accentués، يعني غتسطر على الكلمات اللي فيهم هاد les accents، هادو كيتسماو les accents. كنظن راه العمليه سهله، ها هي عندنا هنايا. Donc عندنا château، vous avez ها هي l'accent، شتيها l'accent circonflexe كاينه فوق a، donc هادي غنسطرو عليها. La mosquée حتى هي فيها l'accent، هي mosquée accent aigu. La voûte كاينه فوق voûte، ها هي u. La route ما فيهاش l'accent، y a pas d'accent. Palais حتى هي ما فيهاش، y a pas d'accent. La scène فيها l'accent هاد المرة grave، ها هي. Le théâtre فيه جوج، كاينه فوق e l'accent aigu وكاينه فوق a l'accent circonflexe. Voilà هادو هما les mots اللي فيهم l'accent. Maintenant, on nous demande ici d'observer, et j'observe et je découvre, on va lire le texte, lis. Première chose, قال لك lis le texte et souligne tous les mots accentués. حتى هو غنقراو le texte وغنسطرو على دوك les mots اللي فيهم les accents. Accentués يعني فيهم l'accent. La maison paternelle يعني الدار ديال الوالدين، المنزل ديال الوالدين. Du plus loin que je me remémore, m'apparaît la maison qui m'a vu naître. Je la vois avec ses rangées de pierres froides alignées. En dessous d'autres rangées de moellons, c'est là-bas qu'elle se dresse fièrement dans les averses du soleil printanier. هذا Baptiste Bonnet كيتذكر الدار فاش كان تزاد وفين دوز الطفولة. ها هي je me remémore، هاد الكلمة كتعني أتذكر، ودار واحد الوصف زوين هاد المنزل ديال الطفولة ديالو فين تزاد. Je me remémore هذا كيدل على أنه يتذكر. Alors نشوفو les mots accentués. Donc غادي نشوفو هنايا la maison ما فيهاش، paternelle ما فيهاش، du plus loin que je me remémore. Voilà واحد le mot remémore. فيه l'accent، ها هي aigu. M'apparaît، هذا راه فيه l'accent، ها هي apparaît، كاينه فوق i l'accent circonflexe، كاينه فوق i. La maison qui m'a vu naître، ثاني ها هي naître، فيها l'accent circonflexe حتى هي. Je vois avec ses rangées، voilà ses rangées، كاينه فيها l'accent aigu، ها هي. De pierres froides alignées، voilà واحد l'accent تا هو accent aigu. Rangées encore avec l'accent aigu, moellon, c'est là-bas, regardez تاني là-bas, il y a l'accent grave, qu'elle se dresse fièrement, voilà, fièrement فيها l'accent grave, dans les averses du soleil printanier. Voilà, هذا هما les mots accentués. La question 2. Sur quelles lettres sont placés les accents? Voilà, هنايا l'accent aigu, il est placé sur quelle lettre؟ فوقاش من حرف، اش من حرف فاش كاينه هذيك l'accent؟ Alors هنا l'accent aigu est placé sur le E. Ici, l'accent circonflexe est placé sur le I. هذه l'accent circonflexe placé sur le I. هنا accent aigu placé sur le E. هنا accent aigu placé sur le E. هنا accent aigu placé sur le E. هنا accent grave, grave, il est placé sur la lettre A. Fièrement, هنا l'accent est grave placé sur le E. Dans la dernière phrase, il y a un accent sur le A de là. À quoi sert cet accent؟ عندنا واحد l'accent فوق A، واخا انه ما بدليها كاع الصوت ال A، ولكن هذاك l'accent, à quoi il sert؟ L'accent كتلاحظوا الا خدينا مثلا E، الا درتي ليها l'accent، هادي l'accent aigu كتولي é، E فاش كندير ليها l'accent grave مثلا كتولي é، فاش كندير ليها l'accent circonflexe كتولي é. ولكن هاد A الا كاع حطيتي فوق منها l'accent grave بحال هكا راه كتبقى A، ça change pas، A A، يعني الصوت باقي. ولكن donc الا ما بدلاتش الصوت، شنو هو الدور ديالها؟ À quoi sert هاد l'accent؟ فيما يفيد؟ À quoi sert cet accent؟ Alors لاحظوا معايا، كنلقاو فوق هاد la، la علاش كنديرو ليها l'accent؟ باش ما pour ne pas la confondre avec la، باش ما تخلطناش مع هاد la الاخرى. Donc c'est pour pas confondre هاد les deux، حيت هذا كتسمى، اش كنسمو هذا؟ C'est un déterminant، هذا c'est un adverbe de lieu. بحال كتقول هذاك، يعني هادي بحال قلتي كتعني ال، ديك ال ديال التعريف كتكون مع الاسماء، وهذه كتعني هناك، là، là-bas، يعني تشير الى المكان، c'est un adverbe، هذا ظرف مكان. Donc باش ما يتلفوا لي، باش نعرف شكون هو، بحال قلت لك مثلا، نعطي واحد المثال باش تفهموا، الا قلت لك عيطت لشي واحد قلت ليه viens là، هاد là واش غندير ليها l'accent فوق A ولا ما غنديرهاش؟ خصني ندير لها l'accent لان كنهضر على مكان. اجي هنا، viens par là، donc هذا كيعني المكان، خصني ندير لها là. ولكن regarde la télévision، la télévision، هنا هاد المرة هاد la ما غنديرش ليها l'accent فوق. علاش؟ لأن هذا c'est un nom، donc هادي بحال قلتي التلفاز، هادي هي اللي لعبت ليها الدور ديال. التعريف ديال هذا défini, c'est un article défini parce qu'il se place avant ce nom, كيجي مع le nom. Donc خصنا نفرقو بين l'adverbe, هذا كيتسمى adverbe بحال قلتي ظرف مكان, وهذا كيتسمى la كيتسمى déterminant. باش كنفرقو؟ لان في الصوت ما كيبانوش, هذه كتقول لها la وهذه كتقول لها la. باش كيبان لك الفرق؟ بهذا l'accent, هذا هو الدور ديالها. Donc l'accent sert à ne pas confondre l'adverbe avec le déterminant. عندنا la question 4. Relève les mots contenant un accent aigu. Les mots اللي فيهم l'accent aigu. راه باينين. الأولى كاينة remémore, هي l'accent aigu ديال هاد. Ranger حتى هي فيها l'accent aigu, هي غادي هكا ranger, aligner. هادو هما les mots اللي فيهم l'accent aigu. Relève les mots contenant l'accent grave. L'accent grave راه كنت قلتها لكم هنايا, هي اللي كتكون غاديه في هذا الاتجاه. Donc فين هما الكلمات اللي كيكونوا فيهم؟ Voilà, كاينه là-bas وكاينه fièrement. Voilà, هادو هما les mots اللي فيهم l'accent grave. و les mots اللي كاينه فيهم l'accent circonflexe راكم عرفتوهم, كاينه appareil وكاينه naître, فيهم l'accent circonflexe. ندوزو للقاعده. Alors هنا, complète avec les éléments suivants: un arrêt, dresser, une université, l'excès, drôle. هادو هما الكلمات هادو اللي غنديرو في القاعدة. L'accent aigu ديك اللي ديزا هكا, l'accent aigu ne se place que sur le e. هاد l'accent هذا تيكون غير فوق e. عطانا واحد المثال, l'été, هما جوج كاع, كاينه e وكاينه هادي l'été. Donc خصنا نزيدو واحد المثال اخر من هاد الامثله اللي عطانا الفوق. فين هي اللي فيها l'accent aigu؟ Oui, هي هادي, هي une université, une université. Voilà, فيها l'accent aigu. L'accent grave ديال هذا الاتجاه se trouve surtout sur le E, بحال père. وشي مثال هنايا, ها هي excès, l'excès. Voilà, فيها l'accent grave. وكتكون sur le A, إذا هي كتكون فوق E بزاف ولكن كتكون حتى فوق A. Il permet de ne pas confondre la préposition à et le verbe avoir. عاوتاني عندنا جوج ديال الاخرين كيتشابهوا, بحال خديتي تاني كاينه à وكاينه à, ولكن الا مشيتي درتي لهادي l'accent بحال هكا راه ولات préposition هادي, يعني بحال قلتي حرف جر. يعني جليل va à l'école, à كيفاش غتكتبها؟ بحال قلتي جليل دابا الى, donc حرف بحال قلتي حرف جر, يعني كاينه هاد la préposition, donc غدير ليها l'accent الا كتبتيها جليل va à l'école. نعطيو واحد المثال, أحمد a un grand vélo. دابا الا طلبت منك هاد à اللي غتكتب هنايا, واش غدير ليها l'accent ولا ما غديرش ليها l'accent؟ احمد a un grand vélo. انا فكر قول اش تكون هاد a بعدا. عندنا احمد هو le sujet, بحال قلتي الفاعل. اش دار هاد احمد؟ دار شي حاجه, هذا هو الفعل. Donc خاص تكون عندنا à. À ما غاديش ندير لها l'accent حيت هذا le verbe avoir. ولكن الا قلت لك احمد va à la mosquée احمد va à la mosquée، هاد المرة غدير à، ولكن واش غدير l'accent؟ لا لا، oui غيكون فيها l'accent grave. هذا ديال هكا، علاش؟ لان هاد à لعبت لي هنا الدور ديال préposition ماشي فعليه. ها الفعل هو ذهب، احمد va à بحال قلتي الى، donc هادي غندير ليها l'accent. Donc هذا هو الدور ديال هاد l'accent. الا كانت فوق à كتفرق ليا بين le verbe avoir et la préposition، هادي كتسمى préposition. Voilà، donc هضرنا على هذا، على الفرق بين à، الاشاره فقط هنا ان هاد à مع le verbe avoir à la troisième personne du singulier في le présent. Sur le u، alors كتكون بعض المرات هاد accent حتى هي كفوق u، علاش؟ Pour ne pas confondre où اللي كتعني ou bien et au اللي هي l'endroit. Donc كاين بعض المرات كيكون هاد où، كاينين جوج الا سمعتيهم راه بحال بحال ou، والاخرى حتى هي au. Alors باش نفرقو بيناتهم كنديرو واحد l'accent فوق هادي. Alors الا ما كانتش فيها l'accent هادي كتعني بحال قلتي الاختيار او، اما هادي فكتعني le lieu، كتعني المكان بحال قلتي حيث. Donc ملي كتكون عندك عندها المكان خصك تزيد ليها هاد l'adverbe هذا، بحال قلنا مثلا les gazelles vont là où il y a l'herbe. Là où il y a l'herbe، يعني الغزلان، الغزال كيمشي البلاصة اللي فيها العشب. Là où il y a l'herbe. Les gazelles vont là où il y a l'herbe. هاد où اللي غندير هنايا واش غندير لها l'accent ولا لا؟ Bien sûr غتكون فيها l'accent، لأنها كنهضر على المكان. تذهب حيث يوجد العشب، كاين العشب يعني هنا كيهضر على المكان. واحد لاحظتو تاني حتى هادي باش نذكركم ديك اللي كنت وريتكم ديك الساعة grave، là درت فيها l'accent هناك لأن كتعني المكان حتى هي. Donc là وهاد où حتى هي كتعني المكان، donc خصني ندير لها l'accent فوق u، accent grave. مثلا تيجي عندك شي واحد تقول له واش بغيتي قهوة ولا اتاي، tu veux du thé ou du café، واش بغيتي قهوة أو حليب أو شاي أو قهوة. يعني هاد ou اللي غندير هنايا هاد المرة كتعني أو اختيار، إذا فاش غنديرها ما غاديش ندير ليها l'accent هنايا، صافي كتبقى هاكا ou du café. Voilà. L'accent circonflexe peut coiffer toutes les voyelles sauf le Y. هادي كتكون في كاع les voyelles، كتكون فوق A فوق E وفوق I، ولكن ما كتكونش فوق Y وكتكون حتى فوق U، ولكن Y ما كتكونش فوق منها. بحالاش عطانا مثال هنايا، قال لك la pâte un fût، ونزيدو شي مثال اللي عطاونا هما هنايا. هاد الأمثلة هو un arrêt، un arrêt. وكاين drôle حتى هي، drôle حتى هي فيها l'accent circonflexe. بقى لنا آخر معلومة، une voyelle précédant une consonne double ne porte jamais d'accent. اش كيبغيو يقولوا هنا زعما؟ Alors هذه معلومة حتى هي مهمة. تيقول لك اودي بعض المرات l'accent الا كان فوق e فراه كتعني é، يعني كتعطي هذا الصوت بحال ديال شي كسره é. Mais بعض المرات كنطقوها وما كنكتبوهاش. بحالاش؟ بحال هاد الكلمة ديال terre. Terre، لاحظتوا بان كنسمعوا l'accent كاينه é terre، ولكن ما درناش l'accent فوق e. علاش؟ لاحظتوا شنو تبعها، حيت تبعها جوج les consonnes. نفرقوا شنو هما les consonnes. كاين لي في ال français كاين الحروف جوج، كاين les consonnes وكاينين les voyelles. شنو هما les voyelles؟ هما انا نكتب لكم بعدا les voyelles. Les voyelles، شكون هما les voyelles في الفرنسيه؟ Les voyelles انا نقول لكم واحد التشبيه، واخا هو غير التشبيه، ردوا البال، راه كنحاول نبسط لكم انا فاهم لبعض التلاميذ اللي كيكونوا عندهم تعثرات كبيرة وعندهم مشاكل في الفرنسيه. Les voyelles بحال قلتي ديك الفتحة والضمه واللي كديروا كيحركوا ليا الحروف الاخرين. كاينه a وكاينه e كاينه i وكاينه o كاينه u و y اللي كتقرا حتى هي ب i. هادو هما اللي كيتسماو les voyelles. علاش؟ خذ اي حرف الاخرين، دوك الاخرين b والاخرين دوك ديك 20 حرف الاخرى اللي باقا الفرنسية. بحال مثلا هذا فاش كتبغي تقرا مثلا هذا حرف كنقولوا ça c'est une consonne، حرف ساكن، يعني انا كنقول ليه b. Alors بغيتي ديري الحركات كتزيد ليه هاد les voyelles. الا زديتي حداه a ها ولا بحال قلتي ba. بغيتي دير ليه e غتولي be، بغيت تزيد ليه i غتولي bi. Donc بحال زدتي ليه شي فتحه. ها مثلا ماشي كنقول لك انا غير باش تفهم انت بان هادو هما اللي كيتسموا les voyelles. كاين ستة les voyelles اللي كاينين في فرنسا هما هادو. ما تبقى دوك الحروف الاخرى كيتسموا les consonnes. مزيان. دابا نرجعوا لهاد الكلمة ديالتنا اللي كتبت لكم هنايا. Terre كاينه e ياك، اش تبعها؟ تبعها غ، وهاد غ اش تكون؟ واش consonne او لا voyelle؟ كتب لكم بعدا هاد الكلمة ديال consonne. Consonne يعني حرف ساكن هو. اذا بعدا déjà غ راه ما كاينه في هادو، يعني راه consonne، وعاوتاني غ حتى هي consonne. Donc شحال من consonne تبعها؟ كاينين جوج les consonnes، donc كتسمى double consonne، double جوج. Donc في هاد الحالة الا جاب الله e تبعينها جوج les consonnes وكانت في الوسط شوية، هنا ما كنديرش ليها l'accent، كنطقها هي، كنقول é، ما كنقولش e، كنقول é، ولكن ما كنكتبوش، كنطقوها وما كنكتبوش l'accent، ما كنديرش فوق من هذيك الشرطة. مثال اخر، خليكم تقراو نتوما هاد الكلام بوحدكم. يلا قرا كاع نشوف هزي اش غتقولوا ليها. Bien سميتها veste. علاش قلت لها veste؟ لان e تبعها هادي consonne وتبعها t حتى هي consonne. نزيدكم مثال اخر ثاني، كي غتقراو هادي personne. Personne. علاش قلنا p؟ هي كاينه é ولكن ما درناش فيها l'accent. علاش؟ حيت كاينه r consonne وكاينه s حتى هي consonne. Donc ملي كيكون تابعها جوج les consonnes كنقولوا ليها é، كنطقوا l'accent ولكن ما كندير فوق منهاش سميتو l'accent، كنحطوش. Voilà هذا بالنسبة لهذه. نزيدو نكملوا القاعدة. واحد بقات واحد الكلمة ما درناهاش، هي هذه، هي dresser. ما درناش l'accent. علاش؟ حيت هاد s e تبعها جوج les consonnes، ها هما كتبوها هنا dresser. راه ندوزو les exercices d'application. انا je m'entraîne. Ajoute si besoin l'accent qui convient. غنحاولو نزيدو les accents اللي هاد الكلمات هادو. Alors نشوفو هنايا عندنا histoire ما غتكونش فيها une voûte، هادي غتكون فيها واحد l'accent circonflexe هنا فوق u. Accent circonflexe فوق u. La ferme. شوف هنا نطقتها ياك، ولكن رد معايا e اش تبعها؟ تبعها r اللي هي consonne كي قلنا، و m حتى هي راه consonne. Donc ملي كيكونوا double consonne في هاد الحاله قلنا ما كنديروش l'accent، كنطقوها وما كنكتبوهاش. Intéressant. شوف مزيان هاد الكلمه شحال مره نطقتها. Inté كاينه é، intéré ثاني عاود نطقت l'accent جوج المرات، é ماشي i، é. Donc هاد e الاولانيه تبعها اش؟ تبعها r اللي هي consonne وتبعها voyelle. Donc هاد المره ما تابعينهاش جوج، تبعها غير وحده. Donc هاد المره غندير لها l'accent، خصني ندير l'accent aigu. الاخرى لا، ما غندير فيها والو. علاش؟ حيت هاد e تبعها s consonne وحتى s الاخرى consonne، غنخليها هكاك، غنطقها ولكن ما غنكتبهاش. Une caresse. راكم فهمتوا شنو؟ ما غنديرو والو. علاش؟ لان هاد e تابعنا فين نطقت انا بعدا l'accent؟ Caré هنا فوق هاد، ولكن ما غنكتبهاش ليها. علاش؟ حيت كاينه consonne consonne، جوج les consonnes، ما نكتبهاش. Un château. هذا راه شفناه في الدرس هنايا، راه كاينه l'accent circonflexe فوق a. Maître نطقناها هنا ولكن ما غنكتبهاش. علاش؟ لان كاينه consonne consonne، double consonne. Palais. هاد palais فين كتكون ليه l'accent؟ هو palais ما فيهش l'accent. Une civilisation ما فيهاش l'accent. La grêle. Alors هادي غتكون فيها l'accent فوق e، grêle، ولكن اش accent؟ Accent circonflexe. على ذكر هاد l'accent circonflexe، بعض الاحيان كيكون الدور ديالها في اللغه. اللغه تطورت، داك التطور ديال اللغه تيخلي بعض الاحيان بعض الحروف تختفي. نعطيك مثلا بحال كلمه hôpital، السبيطار. Hôpital هادي كندير لها واحد l'accent circonflexe هنا، ولكن الا خديت الاصل ديالها كانت في l'anglais مثلا كيقولوا hospital، hospital كيكتبوها هكا ياك. هاد s هادي الاختفاء فاش دازت من ال français اختفت هاد s، ولكن عوضتها l'accent circonflexe. لان بعض الاحيان فهي دلاله على كان شي حرف تما وتحيد، بحال مثلا château. Château راه كانت هي castle بالانجليزيه، castle. ربما الاختفاء ديال هاد s كيعوضنا هاد l'accent circonflexe، كتشير لان كاين واحد التطور ديال الكلمه من لغه الى لغه، غير من باب العلم بالشيء وصافي. Donc غنديرو grêle، غنديرو فيها l'accent circonflexe. Le frère هذه راه كلكم كتعرفوها، كنديرو l'accent grave على e، accent grave. عقلوا على السميات. Drôle. Alors drôle كاينه فيها l'accent، voilà، كنديرو هنايا accent circonflexe فوق o. La colère, accent grave sur le e. Diffi اسمع é diffi، donc كاين هنا و e تبع واحد la consonne، donc غندير ليها l'accent aigu. بحال ديك l'accent aigu كتكون قاصحه شويه، é كان بحال قلتي حاده. Le père, l'accent grave هنا كتكون بحال قلتي خفيفه شويه، père. هذا هو الفرق بين aigu و grave. ندوزو l'exercice 2. قال لك اسيدي orthographie correctement les mots entre parenthèses. غندير لهم l'accent. Mon père هادي راه سهله، يلاه درناها، كاينه l'accent grave. Mon frère حتى هي راكم عرفتوها، كنديرو l'accent، قولوا نتوما l'accent grave, bien. On visité، شوف تكيت عليها، on visité، donc غنديرو l'accent aigu, bien, l'accent aigu. دوزو la phrase B. Dans la forêt هادي معروفة لأنها فيها l'accent, oui, l'accent circonflexe. حيت اصلا في الانجليزية هي تيقول ليها forest، كانت واحد s تما، حيدت داكشي علاش بقات واحد هاد الشابو، هاد l'accent circonflexe. Il y a des chênes. Alors les chênes، هاد الاشجار ديال les chênes، alors هنا كنديرو ليها l'accent circonflexe حتى هي. Nous écrivons، écrivons، écrivons. هذه حالة خاصة، تنردو مع الفرونسي، واخا تابعينا جوج les consonnes كندير لها e لأن جات في الأول. Nous écrivons، كاين l'accent aigu. Des écriteaux، بحال هاني يعني la même famille هادي، لأن هاد الكلمة في نفس العائلة. Des écriteaux حتى هي فيها l'accent aigu. Pour sensibiliser à. Alors sensibiliser يعني التحسيس ب، donc هذا حرف جر، خصنا نديرو l'accent فوق à، ضروري خصنا نديرو بحال هكا. À la sauvegarde des musées. Musée راكم شفتوها في l'expression communication، فاش هضرنا على le musée de Saint-Exupéry. Donc راك شفتو بان فيه واحد l'accent aigu فوق هاد الاولى، فوق e الاولانية اللي حدا s، musée. Où se trouve la mosquée Hassan II؟ لاحظتوا هنا كنقولوا اين، اذا هنا كدلالة على المكان، وهذا اداه استفهام على المكان، donc غندير ليها، خصنا نزيد ليها l'accent فوق اش ما accent بعدا، هادي l'accent grave فوق u، sur la lettre u. Où se trouve la mosquée؟ La mosquée راه شفناها حتى هي بزاف هاد الكلمه. كتلاحظوا ان كنعاودو نديرو نفس الرصيد، لان كنهضروا على les civilisations universelles، donc كنحاول ما امكن نروجو بزاف هاد le thème في هاد الوحده، كلمات اللي عندها علاقة بالحضارات. La mosquée، حاولوا تعقلوا ديما على هاد الكلمات هادو والمعاني ديالهم. Mon frère، bon هادي راه معاوده، frère toujours عندها l'accent grave. Me dépose، donc dépose غتكون هنا l'accent aigu. Tous les jours à l'école، يعني كيحطني في المدرسة، donc غنديرو هنا حرف الجر، la préposition سميتها la prépo، خصني نزيد ليها l'accent باش تبان انها préposition. Alors هنا بقى لنا l'exercice 3، قال لك ajoute les accents qui conviennent sur ces mots puis classe-les dans le tableau. غتزيد لهم les accents وكلاسيهم، يعني صنفهم في هذا الجدول هذا. نبداو ب le râteau. Alors في نظركم l'accent فين غتكون؟ Bien sûr غتكون فوق a، وغتكون l'accent circonflexe، اذا خصها تجي هنا le râteau. هنا غنديرو l'accent circonflexe فوق a. Le mystère، tère كاينه فوق هاد e، غتكون l'accent grave. Le mystère غتكون هنا l'accent grave. La pièce، la pièce غير غتكون فوق e، la pièce accent grave. Le présent باينة accent aigu. Le présent accent aigu هنا فوق e. Écrivons كنا شفنا هنايا accent aigu فوق le e، sur la lettre e. Très غتكون عندنا هنايا accent grave فوق le e، sur le e. Différent كاينه هنا accent aigu. Diffé، donc خصكم نديرو l'accent هنايا، différent. La forêt، la forest، donc غتكون accent. Circonflexe sur le E, sur la lettre E. Voilà, notre vidéo touche à sa fin. N'oubliez pas de vous abonner dans notre chaîne, nous encourager avec des commentaires et liker la vidéo et la partager avec vos camarades. فضلا وليس امرا. اذا نضرب لكم موعد مع فيديو اخر. تحياتي.